السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي عالم بشرى. كنتمنى الاشتراك وتفعيل الجرس باش دائما توصلوا بالجديد و j'aime وتعليق من عندكم كتشجيع. في هذا الفيديو هذا غادي نشارك معكم طريقة تثبيت تطبيق ديال البريد بنك موبايل. اول حاجة كنمشيو ل Play Store، كنتيليشارجيو تطبيق بريد بنك موبايل، كنديرو télécharger، من بعد كنديرو ليه ouvrir. من بعد ما كنحلو التطبيق كيخرج لنا على الصفحة هذه. في الاول كنديرو الاختيار الاول، من بعد كنوركو على ديك commencer. من بعد كيطلب منك انك تسيزي le code d'activation BPM. حنا ما عندناش، كنمشيو لهاديك اللي تحت كنديرو demande de code d'activation. من بعد كتخرج لنا الصفحة هذه. في الاول كنديرو identifiant contrat، كتكون عندنا في ال contrat ملي كنديرو الحساب بنكي ديالنا في البريد بنك. كندخلو ال numéro التليفون ديالنا ورقم البطاقة الوطنية وكنديرو suivant. اللي ما عندوش هذيك identifiant contrat تودرات ليه ولا شي حاجة، يهبط هذيك لتحت يدير j'ai oublié ومن بعد يكمل المعلومات ديالو، اولا يمشي للبنكه ويعطوها ليه. من بعد كنتوصلوا بواحد الكود في الهاتف ديالنا، كنكتبوه تماك مكان مخصص. من بعد كنكملو كنديرو suivant. كتخرج لنا الصفحة هذه تلقائيا، كدير واحد الارقام اللي هي identifiant ديال ال contrat ديالنا. من بعد كنديرو suivant. كتخرج لنا الصفحة هذه، كنديرو واحد الكود من 5 ارقام في الاول، ونفسه كنكتبوه في الثاني. الخانة الثانية هي اللي كنبقاو ندخلو بها التطبيق ديالنا ديال بريد بنك موبايل. يعني خصكم ديروا واحد الكود اللي تبقاو عاقلين عليه. صافي، ملي كتخرج لينا هكا félicitations، يعني تقات لينا l'application. كيخرج لنا الصفحة هذه باش نديرو ال mot de passe اللي اختارينا، اللي كيكون متكون من 5 الارقام. صافي، كندخلو ال compte ديالنا في التطبيق، يعني ال compte ديالنا ديال بريد بنك كيكون بهذا الشكل هذا. يعني صافي، ممكن تشوفوا الرصيد ديالكم، تصيفطوا الفلوس، تشارجوا. يعني في هذا التطبيق فيه بزاف الحوايج، تخلصوا l'abonnement ولا الويفي، فيه بزاف الحوايج اللي تقدروا تحتاجوهم. من بعد وصلت معكم نهاية الفيديو، كنتمنى تكونوا فهمتوا الطريقة مزيان، وشكرا على التتبع ديالكم حتى النهاية.